السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، أيها الإخوة، إن حديثنا اليوم حديث أو عنوان من عوائق طلب العلم في هذا الزمان، ومن كما نعلم تبعيضية، إذ سيكون الحديث عن بعض العوائق دون كلها. فالعوائق جمع عائق، وهو كل أمر يمنع المرء عن طلب العلم. سنذكر بعضا من العوائق التي تمنع كثيرا من الناس من طلب العلم، ونشير لبعضها إشارة وتنبيها عليه بما يسمح به الوقت. أيها الإخوة، أول هذه الأمور العظيمة التي تكون من عوائق العلم العظيمة فساد النية. فالنية هي ركن العمل وأساسه، كما قال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، رواه البخاري. وقال سفيان الثوري رحمه الله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. وإذا كان هذا الإمام الثوري رحمه الله، فما بالك بنا نحن؟ فلذلك ينبغي أن يكون الواحد منا متجردا في طلبه للعلم، لا يريد بذلك إلا وجه الله عز وجل. وقال أبو الحسن علي بن عمر رحمه الله: طلبنا العلم لغير الله فأبى أن يكون إلا لله. ومن العوائق أيها الإخوة هو الجليس السوء، والرسول صلى الله عليه وسلم منع عن هذا فقال: لا تصاحب إلا مؤمنا، ولا يأكل طعامك إلا تقي، رواه أبو داود. فعلينا أن نختار خيار الناس للمصاحبة، كما قال صلى الله عليه وسلم: المرء على دين خليله، فلينظر أحدكم من يخالل. وقال الشاعر: عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي. إذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي. فعلينا أن نختار خيار الناس، فكلما صاحبت شخصا سيئا هو يضرك، كما قال صلى الله عليه وسلم: مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد منه ريحا خبيثة. متفق عليه. ومن العوائق أيها الإخوة كثرة مشاغل الدنيا، فإن المرء إذا اشتغل بأشغال الدنيا من أعمال ووظائف وغير ذلك من الأمور، فهذا الشغل حينئذ يكون مانعا وعائقا له من طلب العلم، إذ سيأخذ من وقته شيئا كثيرا، ويستغرق من عمره أوقاتا وساعات متعددة. ولذلك جاء عن أمير المؤمنين أبي حفص الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: تفقهوا قبل أن تسودوا. فعلى المرء أن يستغنم حداثة سنه قبل كبرها، وأن يستغنم فراغه قبل شغله، كما قال صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، وذكر منها شبابك قبل هرمك، وفراغك قبل شغلك. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: ومن فاته التعليم وقت شبابه فكبر عليه 4 لوفاته. والأمر الثاني أن يحرص المرء غاية الحرص على أن يجعل له حظا من العلم وحزبا من كتاب الله عز وجل لا يتركه أبدا. هذا دأب من سلف، والخير في اتباع من سلف، والشر في ابتداع من خلف. ومن العوائق أيها الإخوة كثرة المال، ولذلك قال أحد من السلف رحمة الله على الجميع، هو يقول: الغالب ممن يطلبون الحديث ويتعلمون الفقه هم أبناء الفقراء. ومن العوائق أيها الإخوة قضية الاستعجال في العلم. كثير من الناس يقول: قرأت وقرأت ولكني لم أصل إلى ما أريد، وحضرت كذلك واستمعت ولكني لم أصل إلى ما أريد. وهذا خطير، فإن العلم لا ينال بالاستعجال، وإنما ينال بالمهلة، كما قال محمد بن شهاب الزهري رحمة الله عليه: العلم إن أخذته بجملة أي بسرعة ذهب منك جملة، وإن أعطيته كلك أعطاك بعضه. إذن إياكم والاستعجال في العلم. ومن العوائق أيها الإخوة ظن المرء أنه فاته وقت طلب العلم، فلا يتجه إلى طلب العلم،
وليس الأمر كذلك. فكم من العلماء الربانيين ما تعلموا العلم إلا بعد 30 أو 40 من أعمارهم. فكلما يجتهد المرء فيستطيع أن يتعلم بسهولة، كما قال تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. ومن العوائق أيها الإخوة الاستكبار، كما قال مجاهد رحمه الله تعالى وهو تلميذ ابن عباس رضي الله عنه: لا ينال العلم مستحي ولا مستكبر، روى ذلك البخاري تعليقا. ومن العوائق أيها الإخوة عدم الاهتمام باللغة العربية، لأن أصل العلم في اللغة العربية، فكلما قل اهتمامنا باللغة العربية قل العلم والفهم، فعلينا أن نهتم بالعربية. وفي ذلك يقول الشاعر: وخلاصة القول الطويل عبارة سارت بمعناها خطى الركبان، ما بر قوم أمهم ولسانهم إلا وحادوا السبق في الميدان، وإذا أهانوها فإن مصيرهم عيش الهوان وذلة الخذلان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.